أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. ما شاء الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. ما شاء الله. وكفى بالله حسيبا. ما سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. ما شاء الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا وكفى بالله حسيبا.
سبحان الله ما شاء الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله أكبر ما شاء الله. وكفى بالله حسيبا. سبحان الله. ما يا
هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى الله أكبر ما شاء الله سبحان الله وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ما شاء الله يا سبحان الله ما شاء الله يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا واذكروا الله ذكرا كثيرا
وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. الله أكبر ما شاء الله. سبحان الله. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله. ما شاء الله. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين قد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ما شاء الله. ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق الله العظيم. ما شاء الله. हजरत कारी साहब ने दिल गरमा दिया।